واش عمرك ضيعتي وقت طويل وانت كتقلب على بند دقيق في ال CPS ولا ال RC، او بغيتي تزيد تفهم شي article وال dossier فيه 100 صفحه؟ اليوم غنوريك كيفاش Tractis غتخليك تهضر مع ال dossier ديالك وتلقى الجواب في ثواني. في Tractis طورنا ليك assistant intelligent، اي سؤال طاح في بالك على ال marché كطرحه هنا. والميزة الاقوى تقدر تهضر معاه باللغة اللي كترتاح فيها. مثلا غنجربوا نسولوه بالفرنسيه: Quelles sont les pénalités de retard prévues dans ce marché؟ وفي ثواني كيعطيك الجواب الدقيق. اولا نقدروا نسولوه direct بالدارجة على شي حاجة استراتيجيه، بحال واش طالبين شي classe او la qualification في هذا ال marché ولا لا. وغيجاوبك في البلاصة وبكل وضوح. Tractis كيقرا ال dossier كامل، كيعطيك الجواب لاصق، واهم حاجة كيعطيك المصدر ورقم الصفحة بالضبط باش ت confirmer راسك. دابا حللتي ال marché وفهمتي ال dossier مزيان بفضل Tractis، جا الوقت باش نوجدوا الوراق. في الفيديو الجاي غنوريك كيفاش Tractis كت automatiser كاع وثائق ال soumission ديالك بضغطه واحده. خليك معنا.